السلام عليكم الخوت، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد جوج زواقات ديال شال كتاف كاشمير. كاين عندنا هاد الزواقه الاولى د غوتشي وهذه d'Hermès، غادي ندوزوهم معكم ان شاء الله بجوج. نبداو معكم بهاد اللوين الزوين، هاد ال gris بال saumon كيجي على هاد الشكل هذا، كيتلبس deux faces، كيتلبس على هاد الوجه هذا وعلى هاد الوجه، كيجي على هاد الشكل. الثوب ديالو راه كاشمير، الثوب مخير. كاين اللون الثاني هو هذا، هاد اللون ديال شعر الجمال بالباج، حتى هو لوين زوين. كاين هاد اللون، هاد الخضيضر، هذا لون جديد حتى هو بالباج. هاد الالوان اللي فيه تقريبا كاملين كيكونوا مخدومين بالباج. وكاين فيه هاد الكحل، الكحل بالباج. هادو هما اللوينات اللي فيه، فيه اربعة د الالوان. دابا ندوزو معكم الزواقه ديال الكوتشي. نبداو معكم بهاد ال marron، marron بال beige. هذا حتى هو كيتلبس deux faces، كيتلبس على ال marron وعلى الباج، كيجي على هذا الشكل. وهذا كاين فيه ال beige، beige مغلوق بالباج مفتوح. تشوف فيه نازل رطب بزاف. كاين فيه هذا الكحل، الكحل بالباج. وكاين ال bleu marine حتى هو مخدوم بالباج. كاين فيه هذا ال gris بال saumon، ال gris جا زوين تبارك الله. وكاين هذا اللون الاخر اللي هو الكحل بالباج مغلوق. هادو هما اللوينات ديالو. اللي بغى بالجملة راه كاين العدد، اللي بغى شي حاجة بالتقسيط ما عليه سكريني اللون ويتواصل معنا، والله يعاونكم.